Alors, on va commencer par corriger la classe client et l'eau. La place des bébés. Oui, la place des bébés. Voilà, c'est ce que j'ai écrit. Donc, les propriétés, je vais les générer. Je vais essayer de les écrire. Alors, les constructeurs, donc un des constructeurs d'initialisation. Public. Minuscule. نشوف دابا في majuscule minuscule ça y est. Il faut faire très attention. String, non? 10 point numéro égale un numéro. Non. Égale à non. Très bien. On dit la méthode toString. Public string public override. On dit numéro de point plus un numéro plus non. Plus non. Voilà. أنا ساليت لا كلاس ديالي. دابا نجيو للفورمulaire ديالنا. دابا هذا غنزولو شي دابا il ne reconnaît plus le constructeur par défaut علاش؟ حيت عندي ان constructeur d'initialisation ما غيزيدوش ليه اوتوماتيكمون. الا بغيتو خصني نزيدو. هو كيزيدو فاش ما تيكون عندي aucun constructeur. عقلتو؟ دونك دابا هادي غتولي خدامه مزيان. دابا كنعيط لو constructeur d'initialisation النيميرو ديكلاريتو int. دونك شنو خصني نجي ندير هنا؟ ندير int parse text box text ou le فهمتو علاش؟ حيت الكليون الكونستركتور d'initialisation كيخصو ان int و ان string. جبتو جنب الفورمulaire وهداك لوبجي زدتو في لا ليست كنقول ليه انسيرسيون ريوسي. هذا بوطون نوفو شي مشكل ما سميتهمش مزيان. هذا بوطون 1 و 4 دونك سي نورمالمون جو دوا با فيغ هاد لو ترافاي. نزرب صغيرو بس بغيت نوريكم رابيدمون. Et c'est mauvais de laisser comme ça. Donc غنمشي وهذا نرجعو سميتو باش دابا كنتعلمو بروغراماسيون événementielle كنتعلموها لي bonnes habitudes. button new button button search button nombre. اوكي دونك نتستينا هذا مزيان. نوفو سوبريمي ريشيرشي. هادشي غادي نديرو دابا. غادي نديرو بوغ افيشي. غندير واحد لابيل غادي نسميوه نكبر ليه الفونت ديالو. pour afficher la liste. Alors, float, on va afficher la liste. Maintenant, on va afficher les clients. Alors, pour afficher les clients, comment je dois faire? Je dois faire une boucle. هنا عندي une concaténation de chaînes. عقلتو باش نديرو une concaténation de chaînes من الأحسن باش نخدم بstring. le string builder. Donc, avec la builder s égale à new string builder.
غادي ندير اون يا خدمنا ديجا بلا فور اتش ولا مازال؟ وقيلا كنا خدمنا بها مرة واحدة صافي. C'est l'occasion d'avoir. Alors pour each c'est une boucle اللي كاين نقدر نستعملها لي كوليكسيون. هي زوينه اش كتقول لي بلا ما نخدم بلي زانديس كنخدم بلي زيليمون. حيت قبيله فاش شفنا لا كوليكسيون alors مسحتها. alors لا كوليكسيون فاش كنا خدمناها شفنا لي زيليمون ديالها بحال هكا. انا كندير 1 2 وهذا ça peut être bon. وهذا l'indice 0 1 et 2. attendez نمسح هادشي كامل وغنديرو عاوتاني اون نوفيل. دونك هذا نسجلو diagramme classe. On dit fichier nouveau. Alors là, je vais dessiner une collection. Fais-moi acheter les collections aussi. Voilà. دابا في الاول هاد لا كوليكسيون ديالي فاش ديكلاريتها حنا مشينا لا كلاس بروغرام وديكلارينا اون كوليكسيون شنو سميتها ليست كليون. نجي لهنا ونسميها ليست كليون. لو تيب ديالها ليست ديالاش ديال لي ليست دي كليون. خصني دوك لي سامبول inférieur supérieur عاوتاني. شنو متزيدوش liste des clients معنيتها tout élément في هاد liste client غادي يكون de type client. في الاول خاويه ما عندي فيها حتى حاجه دايره بحال هكا خاوي ما فيها حتى اللي عندي الزيرو ما عنديش. متفقين؟ وي حنا واحد الوقيته غنبداو نزيدو. هانتوما غندخلي ديك لا ميثود غنبغي نزيد فيها دي كليون. انا خصني نبقى اشاك فوا نيكزيكوتي نبقى نزيد ان كليون. انا جو في اكزيكوتي غادي ندير لو نيميرو 1 احمد اجوتي انسيرسيون ريوسي. شنو غيطرا هاد لا ليست هنا راه تزاد ليا واحد لوبجي دو تيب كليون مقسوم على جوج. شنو فيه لو نيميرو لو نو. لو نيميرو ديالي شنو هو لو نيميرو ديالو شنو سميناه 1 ولو نون ديالو شنو سميناه احمد. وهذه كلها هذا كله عنده لانديس شحال زين. زيرو. تري دونك جو دوا شونجي لا كولور ديال هاد لوبجي فوالا باش يبان لينا لا ديفيرونس. هذا لو كومبارتيمون وداك الداخل اللي درتو اون روج سي ان اوبجي. يعني زيرو فاش كنوقف زيرو شنو عندي هاد لوبجي كليون. وهاد لوبجي كليون شنو فيه لو نيميرو سمينا حنا نيميرو ياك نيميرو فيه لو نو. دونك فاش كندير ليست كليون زيرو كيعطينا هاد لو كادر روج. و بور ريكوبيري هاد لو 1 شنو خصني ندير بوين نيميرو هذا بوين نو. اوكي عاوتاني غادي ندير اجوتي. غادي نجي هنا وندير دو باش ما نبقاش نمسح وندير هاد نوفو هي اللي كتمسح ليا. وغادي ندير دو و لو نون شنو ندير فيه ندير كاران ندير اجوتي. دابا شنو غيطرا عاوتاني غادي نجي هنا في لا ليست وغيتزاد ليا واحد لو دوزيام اليمون سمينا حنا عطينا لو نيميرو 2 ماشي ضروري نعطيه 2 نعطيه 20,000 اللي بغيت.
عطيتو 2 وسميناه كاران. دونك انا جو ريبرون لو نوار ونشوف بلي دابا هذا كاين انديس عندو لانديس نيميرو 1 متفقين. وي دابا انا هاد لا ليست ديالي بغيت نشوفها ما نقدرش نشوف لي زيليمون ديالنا ياك عندي غير لو نومبر انا فاش كندير لو نومبر يعطيني 2. انا شنو بغيت ندير بغيت نصاوب واحد لا ميثود اللي في هاد لافيل 3 تبقى تافيشي ليا لي ديفيرون كليون اللي عندي اوكي هي اللي كنصوبو فيها دابا. دونك تافيشي لي كليون شنو خصها دير غادي تنوض ودير ليا اون بوكل لا ياش على هاد لا ليست دي كليون شي كلشي جبدنا على هاد بوك فور اتش. هاد لا بوكل عندي دو تيب دو بوكل الا بغيت نخدم دونك الا بغيت نخدم بلي زانديس نو سي با سا. الوغ الا بغيت نخدم بلي زانديس هادو غادي نخدم بلا بوكل فور int i égale à 0 حيت قلنا ديما البدايه كتبدا بزيرو والنهايه شناهي i اصغر من ديك اصغر تنجبدها من ليست نكبر شويه لا طاي نكبر لا طاي ليست كليون شنو هو لو ديرني اليمون قلت لكم بوين هكا ياك وشنو خصني ندير بوين فيرغول اي بلس بلس اوكي انا خصني ندير ديك اصغر ما تبغيش sélectionner ديك اصغر ونحطها هنا شتي الطابلو شحال زوين مبغاش كاع نكتبها بلو فاسيل كوبي كولي ندير هكا واه بيان. دونك هادي قلنا هاد لا بوكل فور كنخدم باش بلي زانديس. دابا الا بغيت نخدم بلي فالور دابا سي جو فو مانيبولي لي فالور ديريكتومون هاد لي فالور غادي نخدم بلا بوكل فور اتش كنقول لها فور اتش كنسميها حيت نجي عندي هنا لي كليون من الاحسن نسميها سي كاين لو تيب ديالو كل فالور شنو هو لو تيب ديالها حيت درنا اون ليست ديالاش ديال لي كليون يعني les valeurs ديالي sont de quel type de type client. Donc pour each client c'est-à-dire chaque valeur انا غنعطيها واحد السميه هنا chaque indice شنو سمينا الانديس اي انا لا ميم لوجيك هنا خدمنا بلي زانديس كنا كنقول ليه for int اي علاش درنا int حيت الانديس اللي دو تيب int وسميناه اي جايه من انديس داكور for int i égale 0 عطينا لا فالور دو ديبي لا ديرنيير فالور هنا ما كنعطيش لا فالور دو ديبي ما كنعطيش لا فالور دو فان اش كنقول ليه for each هادما نخدم لا فالور دو تيب كليون كنقول ليه for each كليون سي هنا سميناها اي هنا سميناها سي for each كليون سي in كنقول ليه pour chaque élément pour chaque valeur عندك في ديك لا ليست كليون غادي تخدم ليا وحده بوحده وكل وحده غادي نخدم بها انا كانها فالور كانها لا فاريابل سي بحال لي زانديس كنبداو كنخدموهم هي اي في الاول اي كتاخد صفر مره كتاخد 1 حتى كتساهل دابا سي غتولي تاخد ليا لو بروميير كليون ومن بعد تاخد لو دوزيام كليون حتى غادي تساهل. هذا هو الفرق بين لا بوكل فور انت اي وفور اتش وحده كتخدم بلي زانديس وحده كتخدم بلي فالور. وعلاش درنا هنا كليون حيت لا ليست ديالي لي تيب ديالها شنو هما كليون وكتعطي ليست فاكتور شنو غادي ندير فور اتش فاكتور ونسميها اف باش كتجي معاها زعما سي اسورتي اما راه الا درت فاكتور سي حتى هي سا مارش مي جينيرالمون كنديرو لا بروميير انيسيال جو مفهوم Oui. pour each client C in programme.list facture je غادي نقول ليه pour chaque client C
غادي نزيدها في هاد string builder نقول ليه s.append c.string ونزيد عليها واحد لو روتور اريو باش يرجع ليا السطر. اذا ديال كونكاتيناسيون يقدر يكون عندي بزاف داكشي خدمت بسترينغ بويلدر. داكوغ صافي كنقول ليه في كل وحده غادي تنوض وتزيد عليا في هاد لو اس حيت انا كلهم حطيتهم وسط هاد لو اس و à la fin de la boucle شنو غادي نقول ليه جو في افيشي دون لو لابيل. داك لو لابيل ما سميتوش عاوتاني مشكل غادي نجي لهاد لابيل جو نسميه لابيل افيشاج ونسميه الفوق لابيل. غادي نقول ليه label affichage point texte égale à quoi s point toString. فهمتوني شنو درت؟ دونك هنا afficher les clients au chargement. Donc on va tester. Est-ce qu'il m'a affiché quelque chose? Non. علاش؟ حيت لا ليست ديالي في الاول خاويه. انا غادي نزيد واحد لو كليون ندير اجوتي. واش تافيشا ليا؟ لا علاش؟ حيت انا داك لو كود فين درتو في اللود. هو فين كان خصني نديرو؟ كان خصني نديرو مورا غادي نمشي مورا لو بوطون اجوتي وغادي ندير وغادي نشوفو دابا qu'est-ce qui se passe. عندي سي وعندي سي شفتو. دونك انا غندير ليه سي ال وانا غندير ليه سي ال. الوغ هنا دونك شو لابيل افيشاج راه غنقول ليه هنا 1 احمد اجوتي انسيرسيون ريوسي. ها هو قال لي نيميرو 1 نو احمد. دابا نشوفو باش نزيدو دابا الثاني غادي نقولو ليه 2 كارل اجوتي. تري بيان. لا هو بدا كيبان لي الاول والثاني. دابا نقول ليه نوفو نزيد الثالث 3 allez. Excellent. Donc ça marche. Ça fait Oui. le nombre 3. ما فكرتكمش هادشي شويه في لا ستركتور ديال فاش خدمنا لي ستركتور بروغراماسيون ستركتوري l'affichage c'est à peu près la même chose. دابا شنو غادي نصوبو كاين البوطون غنصاوبو لو بوطون supprimer. قلنا كيف جو في supprimer جو في supprimer هاد لو نيميرو اللي غندخل هنايا. عقلتو على pour supprimer شنو خصني ندير؟ عقلتو على la suppression c'est une recherche كنغوشيرشي عاد supprimer. هنا باش نقدر نغوشيرشي بهاديك لا ميثود دونك انا خصني ندير recherche plus suppression. وهنا باش نقدر نستعمل لا ميثود contains ندير programme liste client point contains واش نقدر نخدم بها directement. je peux عقلتو كنا شفنا قبيله داك لوبجي. Est-ce que je peux récupérer l'objet que j'ai ajouté? Ok. كيف غندير ليه؟ انا عندي يلا لو نيميرو. انا ce que je connais juste le numéro à chercher. عندي le numéro à chercher. شنو هو؟ نديرو int numéro égale int.parse وندير text box numéro point text. إلا بغيت نقلب عليه ما نقدرش ندير contains حيت contains je dois créer l'objet و si je crée un ما عندي كي ندير c'est pas possible. pour chercher خصني l'objet يكون عندي كامل ولا كنقلب عليه وكنت كنعرف l'objet ما غنقلبش عليه.
دونك كتكون سيز ما خداماش كتكون خدامه غير الا كانوا عندي دي تيب بريميتيف بحال int table float. Donc ce qu'on va faire, on va faire notre méthode de recherche. J'ai l'impression donc la méthode de recherche c'est une boucle for each. J'aime beaucoup travailler avec for each parce qu'elle est très pratique. For each client c'est une liste, c'est des programmes. Donc elle doit être trouvé. On va faire nos par cœur. Programme.list. Alors, pour each client, c'est un programme.list client. Qu'est-ce qu'on va faire? On va faire une recherche. If quoi? Et donc, regardez. Qu'est-ce qu'on est en train de chercher? On est en train de chercher un numéro. Mohamed, alors, si je demande le numéro 1, Kain, 2, Kain, 3, ma Kain. Donc, je suis en train de chercher où? Je suis en train de chercher dans chaque C point numéro. Ok? Donc, je vais faire if C.numéro égal à numéro. هذا اللي كنقلب عليه. شنو غادي نقول ليه؟ إذا لقيتو شنو غادي ندير؟ ندير لا سوبريسيون. Je le supprime. نقول ليه list client point remove ونستعمل remove. علاش؟ حيت عندي ليليمون ما نقدرش remove at كون كنزيد لا بوكل for each et وكنخدم بلي زانديس غادي ندير remove at puisque هنا عندي لي زيليمون لي فالور غادي ندير remove وغادي ندير موراها بريك صافي بلا ما يبقى يدور غادي يدير لا سوبريسيون وغادي يدير بريك. اوكي وي نديرو un message مالك Alors, on a dit le message.show, suppression réussie. Voilà. Donc, on teste. Donc, pour tester, c'est la liste خاوية. شو هاد القضية ديال les connexions. À chaque fois que je lance le programme, كيفاش تكون la connexion كتكون خاوي. À chaque fois نبقى نزيد. Ça dérange. غنوريكم واحد الحل غنديروه باش ما نبقاوش à chaque fois نبقى نزيد انا في لي فالور 2 كنحمي دابا غادي نجي ل1 ونمسحو نقول ليه سوبريمي قال لي سوبريسيون ريوسي. علاش ما تسمسحش ليا هنايا؟ حيت j'ai pas demandé d'actualiser le label. Donc نعيطنا ليه après ajouter. Donc l'affichage c'est نعيط ليه après سوبريسيون. سوبريسيون. الحاجه اللي كنت كنعيط لها بليزيور فوا شنو هو الحل؟ شنو كنوض كندير؟ شنو كندير؟ نحيد الميثود. فوالا تري بيان. دونك هنا غادي نجي وغادي ندير واحد لا ميثود اللي سميتها غادي ندير لا ميثود سميتها ميثود public void ليزي كليون سميوه افيشي كليون باش تجي copier-coller. Donc, afficher client, on a été après la suppression. For each, bien sûr, ça c'est la boucle. On a été la méthode afficher client.
ونعيط ليها ابخي لانسيرسيون. غادي ندير لهنا افيشي. هذيك اللي قلت لكم باش ما تبقاش نبقى نعمر لي زيليمون اشاك فوا تكون عندي لي ليمون فيد، شنو غنمشي ندير في اللود ديالي؟ غادي نوض وغادي ندير بروغرام بوين ليست كليون بوين اد. غادي نزيدهم هنايا نيو كليون. الا بغيت لا ليست تكون عندي من الاول عبره. نديرو 10. فهمتوها؟ زدتها بالكود، فرصيتها ما زدتهاش عمرت لا ليست باش نحل نلقى دي بور تيستي سوبريمي. ما نبقاش انا خصني ندير لا جوي عاد ندير لا سوبريسيون. Alors d'abord regardez, lorsque je vais exécuter, attends, non, ولكن ما كيبينوش لي علاش؟ حيت عاوتاني انا في اللود j'ai pas demandé d'afficher les clients. Il fallait que je demande l'affichage في اللود. دابا ها هما كيبانوا. دونك انا في الدخله كنلقى عندي بعدا لا ليست شحال فيها 4. مزيان. الا بغيت نزيد نقدر نزيد 5. لا نزيد ان نيميرو 5. ما درناش لا جيستيون دي زيكسيبسيون. تري بيان. هو تزاد. دابا غنقول ليه نيميرو 30 هو اللي غادي نمسح. غادي نجي نيميرو 30 نقول ليه سوبريمي سوبريسيون ريوسي. هو مشى. نقول ليه 5 سوبريمي. هو مشى. دابا بقات الا مشيت تكتب شي نيميرو ما كاينش. الا كتبت شي نيميرو ما كاينش شنو غادي يعطيني؟ ما كيقول لي والو، ما كيعطينيش ايرور. لكن حنا من الاحسن نقولوا ليه ديزولي 90 نيكزيست با. عقلت هادشي كنا شفناه في لا ريشيرش. دونك كومون فا فير؟ كنا كنخدموا باش كنا كنخدموا بواحد لو فلاغ. الا عقلتو على فلاغ. دونك غادي نديكلاري واحد البولين فلاغ ايكالا فولس. وفاش كيلقاه فلاغ كيولي ترو. à la fin de la boucle ديما خصكم تحداو معاها. à la fin de la boucle كنجي كنقول ليه if flag ندير point d'exclamation c'est-à-dire if flag égale à false. هذه هي ميثود l'écriture. if flag شنو ندير؟ message box point show ونقول ليه désolé le numéro ونزيد لو نيميرو اللي عطاني هو le numéro plus شنو سميتو le numéro plus ونقول ليه n'existe pas. Voilà. افيشي حيت الا ما مسحتش ما عنديش نعاود نافيشي لي كليون غيبقاو هما هادو. نشوفوا دابا واش خدام هادشي. دابا شي باش زوين غنتستينيش على سوبريسيون. مابقاش نزيد 40 سوبريمي سوبريسيون ريوسي. مزيان. دابا ندير 400 سوبريمي désolé le numéro 400 n'existe pas. c'est très bien. بقات لا ريشيرش راه داخله في لا سوبريسيون. بور سوبريمي شنو درنا؟ فوالا on a recherché. نديرها معاكم ميم كود. عاوتاني غندير لا بوك فور each كليون. هادي خاص نبقاو نخدموها دائما. فور each سي ان بروغرام. واش كلشي فهمني اش كندير؟ وي. بيان. الوغ if عاوتاني ديما عقلتو لا بوكل فور موراها if c point numéro égal à donc هنا récupérer عاوتاني l'information ولا نكتبها directement int.parse textbox text عندي من parenthèse 1 2 جوج
الوغ هاد المره ما خدمتش بلا فاريابل درت نيشان واخا من الاحسن نخدم بلا فاريابل صراحه من الاحسن نخدم بلا فاريابل باش نخدمو في لي بون int num search قال هادي هنا غادي ندير num search. Alors if numéro égale à num search, qu'est-ce qu'on va faire? Je vais vous donner les messages que vous voulez, il existe. Vous allez afficher le nom dialogue. دابا حنا فاش غنكتبوا غير لو نيميرو حنا شنو نديرو الا قلنا ميساج بوكس راه باينه ميساج بوكس ساهله دابا شنو نديرو داك لو نون ديالو افيشيو لينا دونك الا لقيناه دونك لوبجي هو سي بوين نيميرو كاين سي بوين نون دونك شنو غادي نقول لهم نقول لي تكست بوكس نون بوين تكست ايغال ا كوا ايغال ا سي بوين نون إلا بغيت نقول ليه désolé il n'existe pas عاوتاني شنو خصني ندير ان فلاغ دونك غادي ندير بولين فلاغ ايغال ا فولس وإلا لقيتو غادي نقول ليه فلاغ ايغال ا ترو وشنو ما خصني ننسى ما نسيتش ننسى ندير لو بريك باش ما يبقاش كيبوكلي و à la fin de la boucle نشوف فلاغ flag égale à false غادي نقول ليه message box تاع قبيله message box point show نقول ليه le numéro n'existe pas maintenant j'ai pas affiché le numéro flexible ok donc on va tester donc puisque donner les insertions load comme vous avez vu donc la recherche je vais la tester directement on va dire 10 rechercher وثاني عالمي excellent 40 rechercher سملالي هي هذيك هاد المرة ندير لي 50 rechercher le numéro n'existe pas et voilà on se contente de ça donc شنو شفنا اليوم هاد لو كور كيما قلت لكم مهم بزاف donc on a découvert les collections d'objets ياك غنبقاو غادي نكونطلو في نيفو ديفيكولتي شفنا في الاول الكوليكسيون دوبجي العاديه شفنا الاري ليست ومن بعد قلت لكم بلي لا ليست والاري ليست بحال شفناه هنا في هاد الفورم 1 on a découvert les différentes méthodes ودرنا l'affichage في le label c'est deux labels و après شرحنا le diagramme de classe شرحت لكم la relation entre client facture و comment je peux déclarer une liste à l'intérieur d'une classe هذيك باقي ما غنخدموش بها دابا وخدمنا une collection comme variable globale في la classe programme صوبنا la classe client عادية و déclarena une liste de clients dans la classe programme et on a manipulé la liste dans le formulaire gestion client هادو هما les exercices deux genres d'exercices comme la manipulation de liste. Comment on va compliquer? On va créer un objet qui contient une liste à l'intérieur. Le client غادي نزيدو فيه هاد facture. فهمتوا comment on va compliquer? غادي نصوبوا l'interface facture وغادي يوصل الكليون اللي عنده بزاف ديال لي facture وفي لا كلاس بروغرام نبدا ندير لا ليست دي كليون اللي هي وسط منها كاينه ليست دو فاكتور est-ce que c'est clair Oui. donc pour l'instant ce que je vous demande de faire refaire le TP que je vous ai fait qu'on a fait ensemble c'est tout عاودوا une autre classe صوبوا la classe facture مثلا صوبوا la classe facture فيها غير جوج ديروا فيها le numéro ou la date la date ديروا date salpicule ou تيديروا فيها ajouter nouveau supprimer rechercher ou le nom D'accord. après باش la prochaine fois ان شاء الله نشوفوا كيفاش نزيدوا la liste ديالاش غادي نزيدوا une liste de factures à l'intérieur de la classe
Je vais voir Quelle classe? Lire. Oui, très bien. votre repas. C'est clair? Chien. C'est compris? Comme chez Souel. Mariam, tu as une question? Anzidou. Monsieur, mesdames, Ok. aujourd'hui on va préparer un gâteau et des cookies. C'est bon? On va préparer même des crêpes et une tarte au Donc, voilà. chocolat. D'accord? Donc, on déroule l'appel. D'accord. Aujourd'hui, on va préparer des petites crêpes et demain, on va